بندقية سكور هي الآن أنجح بندقية هجومية لشركة نقطة إف. غالبا ما يرى أن شخصا ما يقارن هذه البندقية ببندقية هجومية نقطة HK 416. اليوم سأتحدث عن بندقية سكور الهجومية. في عام فاصلة 2003 اقترحت قيادة العمليات الخاصة الأمريكية رسميا العمليات الخاصة. متطلبات تقديم العطاءات لبندقية الجيش القتالية الهجومية. تهدف هذه العطاءات بشكل أساسي إلى اعتماد سلاح معياري مصمم حديثا ليحل محل M16 و M4 في الخدمة الفعلية للجيش الأمريكي في ذلك الوقت. ويمكن أن يحل محل براميل 3 أطوال حسب الأغراض المختلفة في فترة قصيرة من الزمن. كما يمكن تحويل نوع العيار. وفقا للمشروع سيكون لسكور نوعان رئيسيان. أحدهما هو سكور الخفيف سكوريل بعيار 5.56 في 45 ملم، والآخر هو سكور الثقيل سكور اتش بقطر 7.62 في 51 ملم. سيستخدم سكوريل وسكور شرطة اتش برميلا معياريا، وسيكون لهما الموديلات التالية: القياسية اس، القتال القريب الداخلي CQC، والقناص فاصلة ASF. بدأت بنادق سكور في عام 2007 بمعدل منخفض من اختبار الإنتاج الأولي. الدفعة الأولى من الأسلحة النارية التي سيتم توزيعها على الوحدات القتالية في عام فاصلة 2019 ستستخدم سكوري ذخيرة محسنة مقص 5.56 في 45 ملم، ومجلة محسنة مقاس 5.56 ملم. كان الهدف من سكور اتش في الأصل هو استخدام عيار 7.62 في 3.9 مم، وتم تعديله لاحقا إلى عيار 7.62 في 5.1 مم من الناتو. وفي الخطط المستقبلية ستظل هناك حاجة إلى أن تكون قادرة على تحويل وإطلاق عيارات أخرى مثل سكوريل يمكنها إطلاق 7.62 في 3.9 مم و5.45 في 3.9 مم و6.8 في 4.3 مم SBC، في حين يمكن لسكور اتش إطلاق النقطة 3.00 WSF. تم تعيين سكوريل على أنه MK من قبل قيادة العمليات الخاصة الأمريكية. ال16 هي أساساً لتحل محل M4E1 وMK 18 CQ بيور وMK 12 S بيور في الجيش الأمريكي. ويتم تعيين سكور اتش على أنها MK 17 لتحل محل بنادق القناصة M14 وMK 11 التي يستخدمها الجيش الأمريكي. وسكوريل وسكور اتش لديها أكبر درجة من تنوع الأجزاء. يمكن أن يساعد هذا التنوع في تقليل وقت تدريب الوحدة وأيضاً تحسين استجابة القوات الخاصة في حالات الطوارئ. تتطلب أنظمة سكور المتانة والموثوقية العالية والتعامل السهل والتصميم التلقائي بالكامل ومعدل الفشل المنخفض ومقاومة التآكل وتماشياً مع بيئة العمل. فإن سكور لديها ما مجموعه 4 قضبان لحمل المعدات التكتيكية. يمكن تثبيت القضبان السفلية بمقابض وقاذفات قنابل يدوية. ويمكن تثبيت القضبان الجانبية اليمنى واليسرى بمصابيح يدوية وأشعة الليزر. ويمكن تثبيت القضبان العلوية بنوع مختلف من المنظر البصري، لأن المنظر الخلفي والأمامي لسكور قابلان للطي، لذلك لن يتم حظر الرؤية بعد تثبيت المنظر البصري. يطلب من عائلة مسدس الندبة استخدام مخزون تلسكوبي أو قابل للطي. يتكون جهاز الاستقبال من جزئين متصلين بدبابيس. مسدس العينة المبكر، هذان الجزءان مصنوعان من المعدن. ميزة جهاز الاستقبال المعدني قوية ومتينة، ولكن العيب هو أن الوزن أكبر. من أجل تقليل الوزن يستخدم مسدس النموذج الأولي المحسن جهاز استقبال سفلي بلاستيكي، في حين أن جهاز الاستقبال العلوي مصنوع من الألومنيوم المكفوف. سكوريل وسكور اتش بالإضافة إلى حجم منفذ فاصلة شاي، فإن جهاز الاستقبال العلوي هو نفسه في الأساس، وأجزاء مختلفة أخرى بما في ذلك عيار البرميل والترباس وجهاز الاستقبال السفلي بما في ذلك حامل المجلة. القواسم المشتركة بين MK 16 و MK 17 هي مذهل. يمكن تشغيل مقبض السلامة السرعة والبطء بسهولة بكلتا اليدين، وتحتوي وحدة اللوحة على طلقة واحدة وترسيم أوتوماتيكيين بالكامل، ولا توجد آلية تحكم جاهزة للحد من طول اللقطة النقطية. ويمكن تثبيت مقبضة السحب بحرية على جانبي السلاح فاصلة لذلك. يحتوي كلا جانبي جهاز الاستقبال العلوي على فتحات لاستيعاب مقبض السحب، وموضع مشبك المجلة هو نفسه موضع نوع M16، وهناك اليسار واليمين. ويمكن تشغيل مطلق النار بسهولة. والجزء العلوي من جهاز الاستقبال لديه بكتين راي متكاملة كاملة الطول. يتم تركيب بكتين الأخرى على كلا الجانبين وتحت واقية. ويمكن ضبط مخزون البوليمر المطوي الجانبي في الطول. ويمكن أيضاً ضبط لوحة الخد. وتم تجهيز بندقية إيفرين سكور بمشهد ميكانيكي قابل للإزالة وقابل للتعديل وقابل للطي. ويتم تثبيت باب التجويف خلف السكة في الجزء العلوي من جهاز الاستقبال، في حين يتم تثبيت التقاطع الأمامي على طوق دليل الهواء. ويمكن تركيب أجهزة الرؤية الأخرى على سكة التوجيه.
تستخدم إف-USA أيضا قاذفة القنابل اليدوية لنظام الأسلحة F-200 كنموذج أولي لتطوير قاذفة قنابل يدوية 40 ملم محمولة أسفل الاستخدام. سكور يمكن استخدام قاذفة القنابل اليدوية EDA في كل من سكوريل وسكورج، وكذلك تستخدم ميدنفرنده. تم تقديم وحدة إطلاق القنابل للمحسنة EDA في عام 2004 والمعروفة رسمياً باسم F-40 ويمكن تركيبها على بندقية أو استخدامها كنظام قائم بذاته، ومصنوع من مجموعة متنوعة من المواد، والمؤخرة مفتوحة على الجانب. يمكن استخدامها الذخيرة الأطول 40 ملم، وهي فريدة من نوعها من حيث أنها السلاح الوحيد مع برميل يمكن تدويره يساراً أو يميناً للتحميل. سهل التحميل للرماة بأيدي مختلفة. لطالما اختار الجيش الأمريكي الأفضل للأسلحة الخفيفة، وتلبية المتطلبات واجتياز الاختبار هي الخطوة الأكثر أهمية. يعرف موقع وابردين هومز بروفن كراند الواقع في ماريلاند باسم جحيم البنادق. البيئة المحلية هي قاسية للغاية. يجب أن تخضع البندقية لأقصى اختبار موثوقية في التاريخ هنا. تم جمع سكور من شركة F-2HK 416 من شركة هونغ كونغ وبندقية M4 كمجموعة تحكم مرجعية. اختار الموظفون واحداً من 10 أنواع من الأسلحة من كل بندقية. أطلق النار 6000 مرة على التوالي. واحسب عدد حالات الفشل. تلخيصاً لأداء الأسلحة النارية. كان عدد إخفاقات بندقية M4 882 وعدد إخفاقات HK 416 كان 23000. هزم سكور HK 416 وكان عدد الإخفاقات فقط 226 في وقت لاحق. بدأ توزيع سكور على القوات على دفعات صغيرة. هذه هي الخطوة الثانية في اختبار الأسلحة. يحتاج الجيش الأمريكي إلى جمع ردود الفعل من جنود الخطوط الأمامية على هذا السلاح الجديد. في عام 2009 دخلت سكور الخدمة رسمياً مع القوات الخاصة الأمريكية، ولكن لاحقاً في عام 2010 أعلنت قيادة العمليات الخاصة الأمريكية عن إلغاء شراء سكوريل MK-16، مشيرة إلى أن سكوريل تفتقر إلى اختلافات أداء كافية مقارنة ببنادق 5.56 ملم الأخرى لتبرير الشراء. وسيتم استخدام الأموال المتبقية في طراز سكور شرطة اتشوا MK-20 سنايبر، ثم طورت لاحقاً مجموعة تحويل لسكور اتش لتمكينها من إطلاق ذخيرة 5.56 ملم. اكتملت مجموعة التحويل في أواخر عام 2010 وبدأت الطلبات في أواخر عام 2011. في الوقت الحالي يتم استخدام بندقية سكور اتش الهجومية بشكل أساسي من قبل القوات الخاصة الأمريكية، وقد أثبت وزنها المنخفض ودقتها وقوة إيقافها أنها ذات قيمة في ساحة المعركة. لكن مبيعات بندقية سكور الهجومية بعد 10 سنوات من تقديمها لا تزال منخفض جدا. الولايات المتحدة التي أعلنت في الأصل عن شراء هذه البندقية الهجومية لم تستخدمها كسلاح قياسي للقوات الخاصة على نطاق واسع. في الوقت الحاضر اشترى عدد قليل فقط من القوات الخاصة مثل فوج الحارس 75 ودلتا و6 بنادق هجومية معينة من طراز سكور. مبيعات بندقية هجومية ندبة سيئة أساساً لأن هذه البندقية مكلفة للغاية، وسعر شراء بندقية هجومية سكور الحالي حوالي $2000 أمريكي، وسعر التجزئة يصل إلى $4499 أمريكياً. إذا أضفت جميع أنواع ملحقات الأسلحة المتقدمة، فقد يكون سعر شراء القوات قريباً من $5000 أمريكي، وهو أمر فاخر للغاية بالنسبة لمعظم القوات. وبندقية هجومية سكور تستهدف سوق القوات الخاصة، والأداء متقدم للغاية. ولكن بالنسبة للقوات العادية فهي متقدمة للغاية، وتحل محل برميل بأطوال مختلفة. وعيار هذه الوظائف بالنسبة للعديد من القوات هي أضلاع الدجاج تماماً، والسوق أرخص من بندقية سكور الهجومية، في حين أن تكون قادرة على تلبية احتياجاتهم المنخفضة من بندقية هجومية لا تعد ولا تحصى. بطبيعة الحال ليست هناك حاجة لوضع تكاليف الشراء الصغيرة الأصلية تضيع على بنادق سكور الهجومية. لذلك بالإضافة إلى عدد صغير من قوات النخبة الخاصة، فإن عدداً قليلاً جداً من القوات سيشتري ويستخدم بنادق هجومية فاصلة سكور إذا وضعت. كانت البنادق الهجومية HK 416 وسكور اتش المجهزة بالكامل أمامك للسماح لك بالاختيار. أي واحد ستختاره؟ مرحباً بك في منطقة التعليق للتحدث عن وجهات النظر. حسناً، هذه القضية من المحتوى هنا فاصلة. العدد القادم أكثر إثارة. وداعاً.